أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله. سبحان الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. سبحان الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا وكفى بالله حسيبا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة سبحان الله. ما شاء الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا.
سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا Subhanallah. कैमरा दे रहे थे करना Okay. कैमरा को ले लगा وكفى بالله حسيبا Subhanallah. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا سبحان وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله Subhanallah. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما Subhanallah. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما ختم نبوت Zindabad. ختم نبوت Zindabad. قرآن Zindabad. قرآن Zindabad. تكبير Allahu Akbar. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء
اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. سبحان الله. وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. هو الذي يصلي عليكم سبحان الله. जी هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام. وأعد لهم أجرا كريما.